إذا الأمعاز الصوان لاق مناسمي تطاير منه قديح ومفلل أديم ميطال الجوع حتى أميته وأضرب عنه الذكرى صافحا فأسهل وأستف ترب الأرض كي لا يرى له علي من الطول مروء متطول ولو لاجتناب الذم لم يلفى ما شرب يعاش به إلا لدي وما أكل ولكن نفسا مرتان لا تقيم بي على الذم إلا رثما أتحول وأطوي على الخص الحوايا كمن طوت خيوطة مري تخطو وتفتل وأغدو على القوت.